صح رمضانكم حبيباتي، واش احوالكم؟ لاباس؟ راح نحضروا مع بعضنا اليوم طاجين جبن بصدر الدجاج. عندنا صدر دجاج مقطع مع نصف حبة بصل، مقدار من المعدنوس، فصوص ثوم، عندنا زوج حبات بيض، 7 مغارف من الحليب، عندنا جبن، هذا الجبن بنات top top top، عندنا les épices في الاكحل، راس حانوت، عندنا تابل الشاورما. نحطوا صدر الدجاج نتاعنا في ال hachoir نتاعنا ونزيدو فوقو الفصوص تاع الثوم ونحطو معاه المعدنوس ونحطو البصل تاعنا بعد ما قطعناه شرائح مدورة باه تسهل لنا في الرحيه. نزيدوه les épices تاعنا، عندنا معكر حار، عندنا تابل تاع الشاورما، عندنا راس حانوت، عندنا معكر حلو، ونزيدوه شوية فلفل اكحل والرشه تاع الملح. نزيدو الحليب نتاعنا ونكسرو فوقو زوز بيضات ونحطو مغرف من الفرماج نتاعنا. هذا الفرماج البنات top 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 في الكراطه، سواء في الكراطه ولا البوراك ولا top top. نحكموه نروحو نخلطوه في ال hachoir تاعنا باش يتقطع كلش مع بعضاه، نرحيوه رحيه ملاحة، يجي رحيه ناعمة خلاص كيما هذا كيما كايا. نحكمو نروحو نحطو ال moule تاعنا، ندهنوه بالزبده ونحطو الخليط فيه. ونساويو الخليط تاعنا باش يجيو كل ما بعضاه مدورة. نزيدو نحكمو الفرماج نتاعنا تاع ونحطوه نستفوه هنايا. هنا نجيو نحضرو البشاميل تاعنا باه نحطوه فوق الخليط بعد ما حطيناه في ال four ينشف شوية. نحكمو مغرف زبدة ندوبها مليح، ونزيد بعد ما دابت هنايا نزيدوها مغرف ونص تاع الفارينه ونخليوه يتحمص مليح مليح باه يتحمص لنا وما تكونش يتكعبر لنا. بنحركوا لهنا البنات سوا باش ما تتحرق لناش الفارينه تاعنا. بعد ما تحمصت مليح البنات هنايا نزيدوها الحليب بالتدريج. هنايا مغرف ونص زبدة، عفوا مغرف ونص فارينه مع مغرف زبدة، جينا كاس ونص حليب قد قد. هنا نحطوا الحليب بالتدريج البنات ونخلطوا باش نتحصل على القوام اللي حباته انايا للكراتان تاعي. نخلطو هنا باه ما تكعبرناش. هنا بعد ما تحصلت على الخليط اللي حبيته هنا ما يكونش ثقيل خلا ما يكونش خفيف خلا، نزيدوه مغرف فرماج ونخلطو عليه ونزيدو لها رشه ملح وفلفل اسود. بعد ما نشف لي شوية هنايا الطاجين تاعي نحط فوقو البشاميل ونستفو bien وندخلو لل four تنشف. بعد ما نشف البنات هاوليكم الكراطه تاعنا او الطاجين تاعنا بالصحة ولهنا. جربوا الوصفة البنات يجي حلو وعسل.